الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطر، اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه، اللهم من كان يرجو صلاح ولد فأصلح له ولده، اللهم من كان يبحث عن سعادة مع زوجته فأسعده مع زوجته، اللهم من كانت له حاجة عندك يا رب العالمين من رزق أو وظيفة أو تركية أو غير ذلك فعجل له بها عاجلا غير آجل، اللهم اجعل هذه الدقائق تشهد لنا عندك يوم القيامة، اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. اللهم إنا نسألك توبة صادقة خالصة قبل الممات. يا أحبابي، يقول الله عز وجل في آخر سورة الفرقان في صفات عباد الرحمن: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، هذا هو الشرك، ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، هذا القتل، ولا يزنون، الزنا، والثلاث كلها من الكبائر، بل أولها الشرك أكبر الكبائر، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، يقلب الله لهم هذه الحسنات السيئات حسنات، وكان الله غفورا رحيما. شرك، قتل، زنا. طيب كم قتل هذا الإنسان؟ ربما لو أشير إلى إنسان عندنا وقيل هذا الإنسان ترى قد قتل 5 ننبذه. قد قبل الله توبة رجل قتل 99 نفسا. 99 نفس، إسراف يا أخي، وإسراف عند الخلق، لا يقبلون مثل هذا الشخص. أما الله عز وجل فإنه يقبل توبة التائب يا أحبابي، وينبغي لكل مسلم أن يكثر من التوبة ويكثر من الاستغفار، وخصوصا في مثل هذا الزمن الذي كثرت فيه الفتن وكثرت فيه الملهيات. بل إن الله عز وجل يحب التوابين. الإنسان المكثر من التوبة أذنب، وقع في ذنب، ولا يستطيع إنسان على وجه الأرض أنه يكون لم يعص الله عز وجل، لكن ما الحيلة إذا وقع الإنسان في ذنب؟ يتوب إلى الله عز وجل توبة نصوحا، فإن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ما معنى التوابين؟ المكثرين من التوبة، حتى وإن عاد للذنب فيتوب، فإن عاد للذنب فيتوب، فإن عاد للذنب يتوب، حتى لا ينتصر عليه إبليس، لا ينتصر عليك الشيطان ويقول تبت ثم تبت ثم تبت، هذا كلام غير صحيح. ينبغي أن تتوب وسيعينك الله عز وجل، وخصوصا من يسأل الله عز وجل أن يتوب عليه. وهناك أوقات كثيرة لسؤال الله عز وجل أن يتوب علينا وأن يصلح أعمالنا، منها مثل هذا الوقت الذي نحن فيه في المسجد نذكر الله عز وجل، يذكرنا الله عز وجل في الملأ الأعلى، فلذلك أكثر من التوبة. ويا أخي الحبيب، هذه التوبة لها 4 شروط. إن كنت تريد أن تتوب إلى الله عز وجل فالتوبة النصوح الصادقة لها 4 شروط. الشرط الأول هو إصلاح الماضي بالندم. كان عندك ماضي فعلت فيه معاصي، يتوب الإنسان، تب واندم. أما الإنسان الذي يتذكر الماضي ويفرح ويستشعر ذكرياته التي كان يعصي الله بها، هذا لم يندم. الشرط الثاني هو إصلاح الحاضر بالإقلاع، فورا أقلع. طيب بعض الناس يقول إذا جاء رمضان بترك مثلا الدخان أو أترك المعصية الفلانية. لا يا أخي، الآن اتركها لله. والله لو علم الله صدق توبتك ونيتك على أنك تريد أن تقلع من هذا الأمر أن الله يعينك. إذن يقلع الإنسان فورا، لا ينتظر موسم. وما يدريك يا أخي، وما يدريك هل تعيش إلى غد؟ من الناس من هو شاب جاء الصباح يوقظونه لصلاة الفجر فإذا هو ميت على فراشه، شاب لا يزال يؤمل أن يتزوج وأن يتوظف ويبني بيت ويفعل ثم يتوب، يقول لا يا أخي تب، تعجل بها. الشرط الثالث هو إصلاح المستقبل بالعزم على عدم العودة. ما في
أبدا لا يكن في قلبك نية أن تعود لهذا الذنب، بل تسأل الله عز وجل ليلا ونهارا وسرا وجهارا أن يعينك على عدم العودة إلى هذا الذنب. وهناك شرط رابع: إذا كان هذا الذنب يتعلق بالبشر، حق من حقوق البشر، يا تتحللهم منه أو تعيده لهم. إنسان سرق في الماضي يعيد هذا المال المسروق لأصحابه أو يتحللهم. طيب فإن كان هذا الإنسان الذي صاحب المال إنسان شديد لا يقبل، ابحث عن إنسان يؤثر عليه، لا تذهب له مباشرة. فيه من الناس من يؤثر عليه يا أخي، وبأسلوب جميل يقال له: رجل من الناس في وقت فقر سرق من ثمرك أو شجرك أو غنمك، لكنه يدعو لك الآن ولوالديك وللأحياء منكم والأموات، وقد سرق من جوع وأنت على أجر عظيم حينما أطعمت هذا الإنسان، وقد جاء بمال لهذه السرقة. هل تظن هذا الإنسان بعد ما يسمع هذا الكلام كله، وهو يسمع أنه يدعى له ولوالديه، وقد يقال له تراه يقول دعا لك أنت ووالديك في الحرم وسيدعو لكم إلى يوم القيامة، لأنه ما سرق إلا من جوع ومن حاجة، إذن يسامح بسهولة، يسامح الإنسان. هذا هو الشرط الرابع. هناك خطأ يقع فيه كثير من الناس يا أحبابي، وهو المجاهرة بمعصيته أو بذنبه. بعض الناس الآن نجد كبير في السن في 80 ولا نعلم عن ماضيه، فيأتي إنسان آخر يقول أعطنا قصتك يوم أن سرقت شاه أو فعلت كذا وكذا. ما ينبغي هذا، انتبه. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي معافى إلا المجاهرون. قالوا: ومن المجاهرون يا رسول الله؟ قال: من يمسي وقد ستره الله ويصبح ويقول يا فلان فعلت كذا وكذا البارحة. يستره الله عز وجل ويصبح يفضح نفسه. هذا خطأ، هذا خطأ ولا ينبغي، هذا من المجاهرة. أيضا في الزمن هذا بعض الناس قد يذهب إلى مكان، إلى سوق أو إلى مكان فيه أغاني أو فيه نساء، فيصور، حتى لو يصور نفسه. أنت تجاهر بمعصية، لا تصور أي معصية ولا تضعها في جوالك أبدا، عليك إثم. وحتى قد يتأدى إنسان يراها وهو لا يحب مثل هذا الأمر فيدعو عليك، إذن هذا من الخطأ. ويا أخي الحبيب، الله عز وجل يقول يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. الكلام هذا ما وقت محدد، لا، حتى تطلع الشمس من مغربها. سارع بالتوبة. طيب فإذا كان ذنب الإنسان هذا ذنب عظيم، اكتم هذا الذنب واجعله بينك وبين الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. أقبل على الله عز وجل، استغفر الله، تب إلى الله عز وجل، يتوب الله عليك. وفي الحديث القدسي: يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. لو بلغت ذنوبك عنان السماء، هذا يعني ذنوب عظيمة، لكن استغفر الله عز وجل وأكثر من الاستغفار. والرسول صلى الله عليه وسلم وهو الذي قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر يقول: إني لا أستغفر الله في اليوم أكثر من 70 مرة. وهو الذي ما عنده ذنوب، هو ليس له ذنوب، معصوم، نبي معصوم، مؤيد بالوحي، مؤيد بالملائكة. أما أنا وأنت يا أخي، فالبصر يذنب، والسمع يذنب، واللسان يذنب، واليد قد تذنب، والرجل تمشي. إذن ينتبه الإنسان لذنوبه ويكثر من الاستغفار ويكثر من التوبة. ويا أخي الحبيب، ذهب الأمان الأول لنا وهو النبي صلى الله عليه وسلم: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم يا محمد، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. يا أحبابي، حتى المطر الذي قل وبركة الأرزاق تستجلب بالاستغفار والتوبة، تستجلب بالاستغفار والتوبة. جاء رجل إلى الإمام الحسن البصري فقال: يا إمام، إني تزوجت امرأة ولم أرزق منها بأولاد. فقال له: استغفر الله. فجاءه رجل آخر وقال: يا إمام، إني زرعت شجرا فلم يثمر. قال له: استغفر الله. فجاءه رجل ثالث وقال: يا إمام، إن ديارنا مجدبة. قال له: استغفر الله. فقال له رجل جالس: يا إمام، 3 جاءوك يسألون عن 3 علل مختلفة
واحد يريد ذرية، وواحد يريد ثمر، وواحد يريد المطر. قال فوصفت لهم دواء واحدا كل من جاءك تقول له استغفر الله. فقال هذا الإمام، لكنه إمام يفقه ويعلم كتاب الله، قال إن هذا الدواء ليس من عندي، إنه من عند الله. إن الله عز وجل يقول فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. انظر يا أخي، حتى أن الله عز وجل قرن الاستغفار بالأعمال الصالحة. ها نحن نصلي ثم نسلم ونقول أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله، ونقوم الليل ونستغفر الله، ونشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله، ونحج ونستغفر الله. كل هذه لماذا قرن الله الاستغفار بأعمال صالحة؟ لو كان الإنسان على معصية لقلنا لا حرج، لكن لأهمية وفضل الاستغفار ومواظبة النبي صلى الله عليه وسلم عليه. فلذلك يا أحبابي ينبغي لي ولك أن نكثر من الاستغفار. وترى صيغ الاستغفار من أعظمها سيد الاستغفار الذي قال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار أن يقول العبد اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. من قالها من يومه موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من ليلته موقنا بها فمات من ليلته قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. هذا الذكر ينبغي لكل إنسان أن يواظب عليه في أذكار الصباح وفي أذكار المساء. وأيضا في الحديث الآخر من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفرت ذنوبه وإن فر من الزحف، وإن كان قد فر من الزحف. الفرار من الزحف كبيرة وموبقة من الموبقات، ومع ذلك بمثل هذه الأذكار تستغفر الله وتتوب إليه. فينبغي لكل مسلم ألا يفتر لسانه عن الاستغفار لا ليلا ولا نهارا ولا سرا ولا جهارا. وأختم بهذه القصة للإمام أحمد بن حنبل، هذا الإمام الذي كان في رحلة من رحلاته لطلب العلم فمر ببلدة لا يعرف فيها أحد ولا يعرف منها من أهلها أحد هو، فصلى العشاء في أحد مساجدها ثم أراد أن ينام، فجاء إليه رجل وقال له اخرج من هذا المسجد. قال أنا رجل غريب وعابر سبيل ولا أعرف في هذه البلدة أحد وأريد أن أنام هذه الليلة وأرحل غدا. قال ليلة واحدة ما إلى ذلك من سبيل، أنا موكل بهذا المسجد، يقول أنا حارس على هذا المسجد ألا ينام فيه أحد. فقام وأخذه وأخرجه من المسجد، فلما أخرجه وهو يجره من المسجد مر رجل في الطريق فرآهما وسألهما عن القصة فأخبره، فقال له الرجل هذا يعني أنت تريد ليلة واحدة تنام؟ قال نعم. قال هيا عندي وبت عندي هذه الليلة. فيقول الإمام أحمد فذهبت مع هذا الرجل فإذا هو خبازا. ولذلك لا تحتكر الناس، قد يكون الإنسان أكثر منك عبادة وتقوى إلى الله عز وجل مهما كانت مهنته. قال إلا أن هذا الرجل لا يفتر لسانه عن الاستغفار، يعجن عجينة ويستغفر الله، ويقطع عجينة ويستغفر الله، ويهيئ عجينة للغد ويستغفر الله. فقلت له يا هذا ما قصتك مع هذا الاستغفار الذي لا يفتر لسانك عنه؟ قال أنا رجل لا أترك الاستغفار لا ليلا ولا نهارا ولا سرا ولا جهارا، ووالله ما من دعوة دعوت الله بها إلا وأجابها لي، وما من أمنية تمنيتها على الله عز وجل إلا وحققها لي إلا أمنية واحدة، وأنا موقن يقينا صادقا جازما بأن الله سوف يحققها لي بمنه وفضله ثم بفضل الاستغفار. فقال له الإمام أحمد ما هذه الأمنية؟ وما هذه الأمنية؟ قال أمنيتي أن أرى ذلك الرجل الذي يسمونه أحمد بن حنبل بعيني هاتين. قال أنا أحمد بن حنبل. قال سبحان من جرك إلي جرا أو سبحان من دفعك إلي دفعا. أسأل الله الذي جمعني وإياكم في هذا المكان أن يغفر لنا ما سلف وكان. اللهم اغفر لنا وما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك توبة خالصة صادقة قبل الممات. اللهم إنا نسألك توبة خالصة صادقة قبل الممات. اللهم إنا نسألك توبة خالصة صادقة قبل الممات. اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا
ظهيرا، اللهم انصرهم يوم كل الناصر، اللهم أعنهم يوم كل المعين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المضطهدين في السودان، وإخواننا في سوريا وفي كل مكان على وجه الأرض يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود المعتدين الظالمين، اللهم خذهم أخذا عزيزا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم لا تكب لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عظة وعبرة وآية. بيض الله وجوهكم على حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.